السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام في حلقتنا تعلم اللغة العربية بمشاهدة الإعلام العربي. انتخبنا اليوم من أبرز الخطابات العربية الخطاب التاريخي للرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي، وهو يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة ويتنازل عن رئاسة السورية للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. وقد قسمنا هذا الفيديو لغرض تعليم اللغة العربية إلى 5 مراحل، فتفضلوا إليكم هذه المراحل. ولكن قبل المشاهدة أود أن أطلب منكم أن تتعاملوا مع هذا الفيديو، وإن أعجبكم هذا الفيديو فلا تنسوا ضغط زر الإعجاب أي لايك، والاشتراك بالقناة سبسكرايب، مع ضغط الجرس حتى يصل إليكم كل جديد من هذه القناة بلا توقف. محترم ناظرین کرام، عرب میڈیا کے ذریعے سے عربی زبان سکھانے کے اس سلسلے میں آج ہم چیدہ عربی تقاریر میں سے ایک تاریخی اور یادگار تقریر ملک شام کے سابق مرحوم صدر شکری القوتلی کی سنانے لگے ہیں، جس میں انہوں نے شام اور مصر پر مشتمل متحدہ عرب جمہوریہ کے قیام کا اعلان کیا اور خود شام کی صدارت سے مستعفی ہو کر مصر کے اس وقت کے صدر جمال عبد الناصر کے حق میں دستبردار ہو گئے. عربی زبان سکھانے کے مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے اس ویڈیو کو 5 حصوں میں تقسیم کیا ہے. آئیے ملاحظہ کیجئے. لیکن اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس ویڈیو کے ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو شامل کرتے جائیے، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا، اور ساتھ ہی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن دبا دیجئے گا تاکہ ہماری ہر نئی کوشش کی اطلاع آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. شکریہ. أيها الطلبة الأعزاء، إليكم المرحلة الأولى. تفضلوا بمشاهدة الجزء بأكمله وحاولوا فهم الكلام الذي تستمعون إليه بلا مساعدة النصوص المكتوبة أو الترجمة. عزیز طلبہ، لیجئے پہلے مرحلے میں آپ اس ویڈیو میں پیش کیا جانے والا مکمل حصہ سنیں گے اور بغیر کسی لکھی ہوئی عبارت اور ترجمے کی مدد کے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. ورقصت الشعوب العربية فرحا. يا إخوة العرب، هذا يوم مشهود من أيام العمر. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب، وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة. نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة، يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب
المواطن العربي الأول. المرحلة الثانية فيها تشاهدون الجزء مقطعا وتحاولون فهم الكلام المسموع في 3 مراحل. أولا بالاستماع، ثم الاستماع مع النص، ثم الاستماع مع النص والतर्जुमा। अब दूसरे मरहले में आप इस वीडियो में पेश किया जाने वाला हिस्सा छोटे छोटे टुकड़ों में 3 मरहलों के अंदर समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले सिर्फ सुनकर, फिर बोले जाने वाली इबारत को पढ़कर और फिर बोली जाने वाली इबारत और उसका तर्जुमा नोट करते हुए सुनेंगे। ورقصت الشعوب العربية فرحا، ورقصت الشعوب العربية فرحا، ورقصت الشعوب العربية فرحا، ورقصت الشعوب العربية فرحا. يا إخوة العرب، يا إخوة العرب، يا إخوة العرب، يا إخوة العرب، هذا يوم مشهود من أيام العمر. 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 هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب، وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية، وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية، وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة، في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة، في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة، في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة، نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء، نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء، نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء، نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي، نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي، نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل من الجزئين العربيين الغاليين، مولد الجمهورية العربية المتحدة.
في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. الآن إلى المرحلة الثالثة تستمعون بقراءة النصوص ولكن بدون مساعدة الترجمة. आइए अब तीसरे मरहले की तरफ बगैर तर्जमे की मदद के सुनी जाने वाली गुफ्तगू को समझें. ورقصت الشعوب العربية فرحا. يا إخوة العرب، هذا يوم مشهود من أيام العمر. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة. نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. والآن إلى المرحلة الرابعة تحاولون فهم الكلام المسموع بدون أي مساعدة. अब चौथे मरहले में बगैर किसी मदद के सुनी जाने वाली गुफ्तगू को समझें. ورقصت الشعوب العربية فرحا. يا إخوة العرب، هذا يوم مشهود من أيام العمر. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب
وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة. نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة، يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. المرحلة الخامسة والأخيرة: قوموا بالتدريبات واكتبوا الحلول أو الأجوبة في خانة التعليقات تحت الفيديو। पांचवें और आखिरी मरहले में मशकें हल कीजिए और अपने जवाबात वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में दर्ज कीजिए। اكتب في التعليقات معنى الكلمات أو التعبيرات العربية التالية। कमेंट्स में दर्ज झेल अरबी अल्फाज या ताबीरात का तर्जुमा लिखें। اكتب في التعليقات الكلمات أو التعبيرات العربية लिलमानी अत्तालिया। कमेंट्स में दर्ज झेल उर्दू मानी के लिए अरबी कलिमात या ताबीरात दर्ज करें। शुक्रिया।